أنا حسناء أنا بساعد بإنقاذ الناس بشكل يومي كمتطوعة مع الخوذ البيض. لحد الآن تبرع 712 شخص ليساعدونا نشتري سيارتين إسعاف. شكرا لهم كثير، بس نحن بحاجة لثلاث سيارات كمان. ما باقي لحملتنا إلا كم يوم. من فضلكم ساهموا بدعمنا، لأن هلا نحن بحاجة لسيارات إسعاف كثير.